شو الحكاية هذه؟ قينت ما عادش خدمين، ما عادش سكرجيه ولا شو الحكاية؟ يعجبكش نهار السبت عشية ضاري تبدا منشرة ضربوني، ما عاد حد متلفت للجوعة. وين السكرجية يا ولادي؟ وينهم؟ ما تقولوليش تابوا. هذا كل في جرة زيد في الأسعار، زيد في البيرة، زيد في الأسعار، زيد في الشراب، زيد في البيرة. برا شوفوا الشباب تو فين، برا أنا كله يحرمش ويزطر. ما هاش خالت الشباب، ما هاش خالت على الجوعة. بيران ولا فارغة، يقول لك ناخذ جونتا ب5000 نشيخ ولا شطر حربوشة يتشاركوا فيها. ليه هكاك هردتوه الشباب؟ ليه هردتوا الشباب وهردتونا احنا في جرتهم؟ ليه زيد في البيرة، زيد في البيرة، زيد في الشراب؟ ايش شوفوا لنا حل وضعيتنا. وين الحكومة خويا؟ علاش هكا يصير فينا؟ خدمنا الشباب شوية، احنا نبيعوا في الشراب خلصة، خدمنا الشباب شوية باش تعرفوا قيمتنا. برا شدة تو الشباب وانا يسطر، برا شدوا وانا يحربش، يضربوا في السموم. علاه هربتوا علينا الشباب والسكرجية؟ من السادسة نهار السبت تبدا المشوى وتبدا الناس والكمية والشي داخل. ليه الميزيريا اللي ضربت في البلاد؟ ليه خلافات مازالت نجم تسكر؟ علاه السكرجية قضيتوا عليهم؟ علاه السكرجية قضيتوا عليهم؟ علاه، علاش هكا؟ علاه يا ودي؟ راهو يفيق لكم الشعب، راهو يفيق لكم الشعب وينتقم منكم. لا عاد خالت على جوعة، لا عاد خالت على الكمية، لا عاد خالتين على حد شيء. علاه ضريتونا هكا؟ ومن بعد تقولوا الشباب شبيه ملوا، شبيه ضبع، شبيه خج ومعاش معرس. يا ولادي راهو يبك في الحرابش، راهو الشباب يزطل، راهو 80% من الشباب يضرب في الحرابش والزطلة. لا عاد نهار آخر يقد روحه في عرس، لا عاد ينجم امرأة، لا عاد ينجم شيء. طيحوا لهم على الأقل في الشرب، طيحوا لهم في الشرب خليه يرجع يشرب. ترجع السكرجية وترجع البيران وترجع. ليه ضريتونا؟ ليه ضريتونا؟ يضركم ربي. ليه؟ باش تعرفوا قيمتنا. راكم مش تقضوا على الشباب، راكم مش تقضوا على الشباب. أنا نقول لكم دبر روسكم.